فن من فنون الدفاع عن النفس. وايضا وبصراحه الابطال ديال الجزائر عندهم يعني تطبيق ديال الحركات اللي جيد كويس يعني كويس. واخويا عرفتي راه المصريين جاو عندنا بزاف ايوا ديما استاذ حسن كويس هذه صافي راهم اثروا شويه في ماشي مشكل. ولكن كتعرف تبارك الله حنا عندنا كيف ما قلت لك البارح المغاربه منفتحين على اللغات خاصنا ديما نلقاو اللغات. واحد المره شي واحد مشى لمراكش لقى وليدات صغار كيهضروا اللغات كثيره واي مره كنتي كتجي معاه تبارك الله كتلقى كيدوي 4 اللغات. غير واش عندكم شي انستيتيو انترناسيونال ديال لي لونغ؟ لا حنا عندنا كل شيء متاح الحمد لله، المعرفه موجوده وطبعا كل شيء حاضر. نبقاو في كاطا تشاهد معي الطريقه. هذا الفريق الجزائري كنظن بانه مقدم عرض ايجابي وجيد، ولكن الصعب انه يحكم السيطره على المركز الثالث امام الاماراتيين. بصراحه الاماراتيين يعني بينوا بانهم عندهم احتراف اكثر وعندهم يعني ضابطين الحركات ديالهم ومركزين اكثر في الحركات ديالهم، لا الحركات ملي داروا الكاتا بوحدهم ولا الحركات في التطبيق. اذا غادي يكون صعيب الفريق الجزائري باش يدير يعني يدير الفرق مع الفريق ولا باش ياخذ الميداليه الفريق الاماراتي. طبعا دائما تركيز عالي ونهايه العرض. طبعا اللي خصنا نسيروا ليه ان هذا العرض كيطلب تقريبا شي 5 ولا 6 ديال الدقائق، و5 ديال الدقائق خاص الواحد يبقى ديما مركز في الطاقه ديالو تبقى في نفس المستوى ولا يزيد هو غادي وكيطلع في الطاقه ديالو. ما يمكنش في وسط العرض يهبط الطاقه ديالو، يعني خاص واحد لا جيستيون كيف ما كنقولوا تسيير ديال الطاقه في هذيك المده ديال 5 دقائق. بعجاله شكون كترشح؟ الامارات كيدار ليا 4-1 ولا 5-0. غادي نشاهدوا اذا اللون الاحمر ولا اللون الازرق لانه 4-1 يعني ما كاينش شي مفاجاه. كاين الحكم التونسي هو اللي عطى يعني عطى الانتصار للجزائري، ولكن كان فرق بصراحه بين الاماراتيين والاخوان ديال الجزائر. ولكن تبارك الله اللي كنشوف ان الفريق ديال الجزائر باقيين شباب صغار، وكنظن بان غادي نسمعوا عليهم في المستقبل ان شاء الله، مثلا في بطولات افريقيا في الجايين غادي ربما نسمعوا عليهم، لان باين عندهم كاباري مزيانه وعندهم خدمه اللي غادي تتحسن. ننتقل مباشرة للكاتا رقم 2 هذا اليوم. تهم صنف أكثر من 18 سنة. طبعا المركز الثالث. المنافسة غتكون بين مصر والكونغو. هنا ربما غادي نشاهدوا لي كومبا وقيلا لا غادي نشاهدوا ديما الكاتا باريكيب، لأن عندنا 2 بلاص ديال الميدالية دو برونز ديال الميدالية البرونزية. دابا ميدالية برونزية غادي تديها الإمارات، وغادي نشوفوا شكون غادي الميدالية البرونزية بين مصر وبين الكونغو. نذكر بالاسماء اذا كان ممكن حسن. عندنا مصر عندها احمد محمد جمال الدين، عندها محمد حمدي السيد واحمد اشرف شوقي. هادو الميداليين حاضرين ببابيا وبين عندهم ايضا اوكانغوا هذا سبينوزا وموكاسا ستيفن. هذه الاسماء ديال الفريق الكونغولي الكاتا. يعني غادي نتابعوا الان الفريق الكونغولي اللي غادي يدخل للقيام بالكاتا ديالو. شادو دائما 3 ديال العناصر والانطلاقه ديال العداد. يعني انا كان نشجع وكان جادمير كيف ما كنقولوا يعني الاخوان ديال الكونغو، لان كيديروا واحد المجهودات جباره باش يجيو يشاركوا في التظاهرات الدوليه ويجوا عندنا المغرب. كان يعني ولكن الواقع ان مصر عندها لقب افريقي، عندها ميداليه نحاسيه في بطولات العالم. مصر يعني عندها مستوى عالي بزاف. مصر اللي في الاقصائيات خسرت مع اسبانيا اللي خاضت بطوله اوروبا هذه السنه، هذا الشهر في اول شهر ديال 5
في الكاتا بار ايكيب. غادي يكون صعيب شويه الكونغو باش يربح الفريق المصري، ولكن ومع ذلك الكونغوليين مقدمين عرض طيب ووصلوا يعني كينافسوا على المركز الثالث. عندهم عرض طيب، ولكن كاين اختلافات في لا سانكرونيزاسيون كما كنقولوا، وفي التركيز نفس التوقيت انه تكون نفس الحركه، وهذا هو المطلوب بشكل كبير. لان بصراحه باش نوصلوا ونعطيو واحد العمل جيد في هذا لي بروف كما كنقولوا باغ ايكيب، خاص بزاف ديال الخدمه، خاص بزاف ديال البريباراسيون. تابعوا دائما فن من فنون الكاتا. وبابيا اوبن اوكانغوا سبينوزا وموكاسا ستيفن، والجمهور المغربي كيشجعهم، كيتفاعل مع الحركات. فعلا الجمهور المغربي وكاين حضور اليوم، يعني كاينه متابعه، مجموعه من الجماهير في هذا اليوم اللي جاوا باش انهم يتابعوا اطوار هذه المنافسه، واكيد انه الجميع يحضر يعني على الاقل باش يشاهدوا هذه المنافسه بشكل جيد. تبارك الله عليهم، يعني داروا عمل يعني مستحسن كما كنقولوا. غادي يبقى القرار عند التحكيم، انتظار ان نشاهدوا المصريين ربما انهم يقدموا غادي يديروا التطبيق ديال الحركات، يعني غادي تاخذ لهم واحد دقيقه ونصف او جوج ديال الدقائق يقدروا يديروا الطريقه ديال تطبيق هذه الحركات بشكل جيد. بصراحه هاد اللي كنسموها لو كاتا اللي كينتجوا فيها بزاف على المستوى العالمي، وهما اليابانيين هما اللي خدوا بطولة العالم بنات وولاد في 2012 في باريس، وعندهم امتياز اكثر في رياضة الكاراتيه، في رياضة الكاتا. البارحة عجبتني واحد نقولوا ماشي نوع رياضي، وانما نقولوا واحد فرع من فروع الكاراتيه اللي هو كاراتيه فيتنس. مهم يعني بواحد الرشاقه، بواحد طريقه خاصه. وشاهدنا جوج ديال الاسماء فرنسيه من البطوله او الابطال فرنسا اللي كانوا جاوا يحضروا قاموا بالكاراتيه فيتنس بواحد الطريقه جيده. كان سيباستيان فايا اللي بطل فرنسا في الكاراتيه فيتنس، ولوك با اللي حتى هو بطل فرنسا، وداروا عمل قيم. والكاراتيه فيتنس مهم بزاف، يعني pour donner du sens au mouvement qu'on fait. Ça c'est très important. في نفس الوقت يعني الواحد يمرن البدن ديالو، وفي نفس الوقت كيدير حركات اللي عندهم يعني ان سونس. اللي كدير الحركه ما كديرهاش في الفوا على، ولكن عندها هدف، عندها هدف بالفعل. عليا الان احنا كنشاهدوا اللحظات الاخيره ربما من العرض ديال الجمهور ديال الكونغو. متبعين وفرحانين بزاف. تشجيعات خاصه مهم بزاف. لا ومنهم كل ميتريز. طريقه جيده ورائعه صراحه طريقه رائعه جدا في التعامل مع اللقطه الماضيه. ومنهم ايضا اللي مجموعه كبيره ديال الكونغو اللي جات، مجموعه كبيره يعني تقريبا شي 20 ممثل في الوفد ديال الكونغو. واي في اي تظاهره دوليه كنظموا في المغرب كيحضروا، لان يعني كاين مواظبه على الحضور هنا في المغرب، وكيبغيو يبانوا هنا في المغرب فعلا. هنا دليل انه عجبهم المغرب، وعجبهم ايضا انهم يحضروا في المشاركات المغربيه. وبصراحه سي محمد هاد الايام اللي دوزنا يعني الوفود كلها لا ندمشي مع كل شيء، يعني داكشي ديال رائع مصريين بزاف، ولكن رائع. بغيت نشير لواحد القضيه، يعني بصراحه راه باش هادشي يكون رائع راه كاين شي ناس تبارك الله اللي كيخدموا شي خدمه اللي ما تتصورش، اللي ما كينعسوش باش كلشي يكون في الوقت، باش الترونسبور يكون في الوقت، باش داك الديسباتشين في الفنادق يكون في الوقت، باش لاصال تكون جاهزه في الوقت. كنشكرهم بزاف لان الفضل ديالهم كيبان.
والخدمه ديالهم كتبان، واخا هما ما كيبانوش راه الخدمه ديالهم هذا هو الدور ديال جنود الخفاء، هذا هو الدور ديال جنود الخفاء. تبارك الله عليهم، الله ينورهم ولا يكفينا اننا نشوفوا هذه المنافسه ونعرفوا هذه الصوره هذه، فاكيد انه موراها راه كاينين الناس اللي عدوا العده لكل صغيره وكل كبيره اللي كنشاهدوها الان في النقل التلفزيوني المباشر. طبعا المصريين ابطال المنظمين، ايضا نشكر الزملاء اللي كيامنوا النقل التلفزيوني انه صراحه تقنيين مصورين جميع كل شيء من خرط باش انه يعطينا هذه الصوره هذه الجميله باش نتابعوها ونتابعها الجمهور العالمي. يعني البث فهو تلفزيوني على المباشر للقناه الرياضيه. نشاهدوا هذه الصور الان. المصريين النوع ديال الكاطا ديال الكونغوليين داروا نفس الكاطا سميتها أنسو، كاطا اللي صعيبه بزاف لان كتطلب التوازن وكتطلب يعني الانضباط وكتطلب السرعه وكتطلب القوه في بعض اللحظات. بالفعل ماشي كاطا اللي صعيبه بزاف، الكاطا اللي كدير اكثر الوقت في النهائيات في الفينال. كان كيمتاز بها المرحوم ميكائيل ميلان اللي كان 5 المرات بطل العالم الله يرحمه. كاطا اللي صعيبه بزاف، كتطلب بزاف ديال الانضباط، وتبارك الله المصريين غاديين بها بشكل جيد بزاف. نمشيو للجانب اخر. شنو المغاربه اللي عندنا احنا في هذا الصنف ديال الكاطا؟ واش عندنا تلقين لهاد الكاطات هادو بهذا الشكل هادو؟ وعندنا شي اسماء اللي وصلت للنجوميه او العالميه؟ معلوم، وغادي يجيو للفينال. المغاربه عندنا تاهلوا للفينال لانهم قساو الاماراتيين، غادي يكونوا في الفينال. عندنا غادي ندويو عليهم من بعد ملي غادي يكون الفينال. اكيد المنافسه المقبله ضد اسبانيا اولا. ضد اسبانيا الماتش غادي يكون صعيب بزاف لان اسبانيا خدت مؤخرا بطوله اوروبا، ولكن الوليدات عندنا كيامنوا وكيدافعوا على رؤوسهم. وكنفكر بان الوليدات ديالنا خاضوا الميداليه البرونزيه في بطوله العالم في 2009 وخاضوا اللقب ديال ابطال افريقيا. وعندنا بزاف ديال المدربين المغاربه اللي كيمتازوا بزاف في الكاطا. خاصنا مازال الخدمه وكنتمنى ان غادي هذا الجانب ديال الكاطا يستمر ان شاء الله ويطلع احسن ان شاء الله. ومؤخرا في 2013 كنا في بطوله افريقيا ديال الشبان. عندنا الزغاري اللي دارت ميداليه ذهبيه في الاسبوار في الامال. عندنا الهاني اللي دار ميداليه ذهبيه في الامال في فئه الامال. اكسلون طريقه جميله، عرض جميل. هنا هذا هو باش المصريين كيستحسنوا ايضا الاداء ديالهم وكيخليو حتى الحكام انهم يتعاطفوا معاهم ويعطيوهم نقاط. فعلا لان يعني تبارك الله عليهم ان بون ميتريز ديال لا ميزون سين ديالهم جيد جدا بزاف في لا ميزون سين، في لي موفمون، في لا كوريغرافي، وحتى في لا فورس ولا فيتاس تبارك الله افيك كونترول. يعني راه صعيب بزاف باش دير هاد الحركه بالخفه ويكون فيها يعني هاد لا ميتريز وما فيهاش اللمس. راه هذا هو لا خص يكون التحكم. خص يكون التحكم. هذا هو الخدمه اللي كيخدموا عليها يعني ساعات وساعات في الانديه ديالهم. خص يكون التحكم. et en plus ils font des acrobaties كيف ما كنقولوا تبارك الله عليهم. قبل ما ننسى كاين سناء أقلمان اللي خدت هي ميداليه ذهبيه في بطوله افريقيا 2013 ودارت ربما 5 في بطوله العالم اللي كانت في الاسبان. يعني عندنا وليدات تبارك الله اللي كيدافعوا على رؤوسهم في وهذا جميل اننا نشاهدوا مثل هذا اسماء عالميه وجايه في الطريق واسماء اللي الاهم انهم باقي شبان يعني وشابات يعني اللي مازال الطريق امامهم ونتمنوا لهم التوفيق. هي هاد الكاطا ماشي سهله، لكن دابا بزاف ديال الوليدات اللي ما بقاش عندهم الصبر باش يخدموا هاد الكاطا تقريبا الا بغيتي تتفوق فيها وتوصل لمستوى عالي فيها يعني راه بحال كيف ما كنقولوا لا دونس كلاسيك. خاص بزاف ديال الخدمه يوميا الخدمه يوميا. عرض صراحة جميل على مستوى منافسة الكاراتيه، وهذه كاطا من الكاطات الخاصة اللي نقولوا الفريق المصري، مجموعة من الأسماء المصرية التي تتبارى بقوة وتبحث لتقديم عرض إيجابي. إذن لازلنا معكم مشاهدينا الكرام، هذا الكاطا رقم 2 لهذا اليوم، وهنا التطبيق القتالي، طريقة ديال التنافس بهذا الأسلوب وبهذه الصورة أمام أعين الحكام الخمسة اللي كيتابعوا ما يحدث على مستوى البساط.
والمعروف في الكاراتيه والحلبة او المكان اللي كيكون فيه هذا التنافس الدوجو. فعلا. علاش الدوجو ماشي الجودو؟ دوجو حتى هو لقب جوج ديال الاسماء او جوج ديال الحروف اللي هي يابانيه الاصل. يابانيه الاصل فعلا. طبعا هنا نهايه هذا العرض، حان الوقت لمعرفه من سيتمكن من كسب المركز الثالث. المركز الثالث غادي يكون مناصف. المركز الثالث ديال كنظن ان مصر الاماراتيين، كنظن ان مصر غتفوز ب5-0 لان المستوى ديالها تبارك الله عالي. قرار الحكام مصر 5-0. يعني قاموا بعمل عمل جيد بزاف. كنشوفوا لقطات من جديد. طريقة جيدة شاهدناها. بدأ مهم جيد. هاد اليوم خاص لي زيكيب، وغادي نشاهدوا بزاف ديال يعني لي زيبروف ديال كاتا بار ايكيب. غادي نشاهدوا دو فينال ديال الكومبا. اللقاء الاول بين المغرب واسبانيا هو نشاهدوا بين المغرب ومصر في كاين المغرب ومصر كوميتي كومبا. القتال بين المغرب بين مصر الحزام الاحمر والمغرب في السينيور في. ومن بعد غادي نشاهدوا اكيد طبعا نقدم الجمهور الكريم المنافسه اللي غادي تنطلق بعد لحظات. المنتخب المصري او الفريق المصري سيكون حاضرا على مستوى العنصر النسوي بالاحزمه الحمراء، فيما الفريق المغربي سيكون بالاحزمه طبعا الزرقاء. الفريق المصري سيكون مكونا من اسماء اكيد راندا روزفلت، عندنا شياده او شياده ابو زيد، فاطمه الزهراء، هذو ثلاثه ديال الاسماء. فيما المغرب ممثله بثلاث اسماء: مالحه ناعمه، القرشي ساره، وهند جاهد. طبعا في هذه المنافسات كيكونوا اسماء احتياطيه، يعني كتبقى ستاند باي، ربما يكون شي خلل او لا اصابه او شيء من القبيل. والمغرب فارغي صوفيا وعراش خوله غادي يكونوا احتياط في هذه المنافسه. الجانب المصري ثلاثه ديال الاسماء فقط. فعلا في الفريق في الكوميتي كيكونوا ثلاثه ديال البنات وكيكونوا دو رومبلاسونت كما كنقولوا. فكنشاهدوا يعني هذا الماتش غيكون صعيب، لان يعني المستوى ديال لي دو زيكيب مستوى اللي كبير تبارك الله، ومنافسه قويه ضد المصريين. غنحتاجوا التنقيط اكيد. يعني نعيمه خصها تثق في نفسها، بدات مزيان ولكن المصريه كانت خفيفه عليها وبقات بدات النقطه المصريه خدت نقطه، لانه ثلاثه ديال الحكام شافوا اللقطه ديال المصريه. خاص نعيمه يعني دير عليها لا بريسيون، خاصها تكون عندها ان استراتيجي كما كنقولوا، دير عليها لا بريسيون وما تخليهاش. اربعه ديال الحكام فعلا المصريه كانت خفيفه عليها. نعيمه ما كانش عندها الديماراج غابيد، اي سي دوماج ما قاستش هي الاولى. المصريه قاستها قبل، اللي خصها تحاول انها يكونوا النقاط. سي بيان نعيمه هنا سي تري بيان محاولة. مع الاسف انها ضيعت التوازن ديالها ملي طاحت، يعني الحكام ما يعطيوهاش النقطه للاسف الشديد. لقطة جيدة لكن مباشرة، ولكن بعد ذلك كاين هنالك محاولات. لا نقطة ويعطوا نقطة 3 نقاط لإيبون المصرية، ربحت بإيبون يعني 3 نقاط. أعتقد أنه منافسة تسير يعني المصرية اللي نعيمة سجلت نقطة، ولكن الحكم الوسط ما شافهاش، هو غيعطيها النقطة ديالها. كنشير بأن الحكام عندنا حكم مصري، حكم عفوا كاين حكم جزائري، حكم من الكونغو، حكم من تونس، وحكم آخر من الكونغو، وحكم من إيطاليا. جميل. نتابعوا دائما اللقطات، محاولة دائما مستمرة
بين البطلات في هذه المنافسه. ولكن هنا كيكون لمس ياك حسن؟ لا، خاص هنا يكون يعني تحكم في الحركه. الا كان لمس ولا الخصم التبليسه كتعطى انذار، خاص ديما يكون كونترول. سي بيان سا، ولكن الناعمه خاصها يعني تكون تري رياكتيف، خاصها تكون لقطه من اللقطات، خاصها تكون يعني المباراه ديالها خاصها تكونها، خاصها تبقى 42 ثانيه. سي دوماج المصريه وصلت قبل للاسف الشديد. كاينه السرعه في يعني في التباري خاص استراتيجيه وخاص التركيز في النقاط. عندنا 8 مقابل 1. 8 مقابل 1 سافا اتر يعني نقطة واحدة المصرية. اعتقد انها غادي تكون انهاء المقابلة. قرار ديال التحكيم ما غاديش يكون حتى شي قرار، لان يعني الحركات ما كانوش مضبوطين. المصريه دارت جاكوتسوكي يعني كود بوان ديريكت، ولكن ما كانتش بالتركيز. يلا خصنا نشوفوا. سي تري بيان. هنا كانت اون بون رياكسيون ديال النعيمه، ولكن ما خصهاش تشد بزاف، لان تري بيان كتحاول باش تماركي نقاط بالرجلين، ولكن المصريه طويله عليها وكتمنعها، يعني كتبقى تري كولي ليها باش ما تطلقش الحركات ديال رجليها. الوقت ما بقاش. بالفعل سي دوماج، ولكن مقابل 1 النتيجه النهائيه وفوز للبطله المصريه في هذه المنافسه. اذا هنا نبغي نقول 1-0 الان ياك. كان 1-0 لان مازال عندنا جوج ديال لي كومبا في المغرب مصر، مازال ما فقدناش امل في ذهبيه. ولكن الى المصريه ربحات اللقاء انتهت لان ثلاثه ديال لي كومبا خصهم الى ربحوا جوج متابعين انتهى اللقاء. بالفعل عندنا قرشي ساره ما بيهاش ضد شياد ابو زيد، ولكن شياد عندها تجربه كبيره تبارك الله، لان كانت بطله العالم في رياضه الكاراتيه. فاذا شوف يقولوا الفكر الاستراتيجيه ديال المصريه ان المغربيه غير كتحرك، المصريه تبادر بالهجوم، كدير الكونتر اتاك تو سويت. وهذه استراتيجيه اللي مهمه بزاف. كدير على المغربيه لا بريسيون، كتكادريها، كتحاول باش تكادريها ولا كتجي ما كتخليهاش وكتاتاكيها ولا ملي غادي المغربيه دير شي لا هذه لقطه فيها 4 ديال الحكام كيقرروا على انه هنالك نقطه سليمه لصالح البطله المصريه. لي ايجيبسيان سون تري فورت في رياضه الكاراتيه. وهذه فيها ثلاثه ديال النقاط مقاطي، لان دارت لها لا بروجيكسيون وتبعت لو سويفي افيك ان كو دو بوين. اذا هذا هو السبب اللي خلات تعطي 3 ديال النقاط. الا ماركات الحركه باليد كتعطي نقطه، الا ماركات الحركه مثلا بالرجل في لو كور كتعطي 2 نقاط، الا ماركات الحركه بالرجل ولكن في لو فيزاج كتعطي 3 نقاط، ولا دارت لا بروجيكسيون وتبعتها كتعطي 3 نقاط. وإلا قاست الوجه ما كانش كنترول الحكم كيعطي انذار. هذا غير على حسب التحكيم وعلى حسب لو ريغلومون باش المشاهدين يعرفوا كيفاش كيتعطوا النقاط. بالفعل طبعا دائما المنافسه مستمره، وحنا كنشاهدوا الاسلوب ديال المغربيه بالحزام الازرق، قفازات الزرقاء، ولكن 9 ديال الثواني اعتقد صارت الامور. القرشي دارت يعني واحد لاكسيون اللي كانت زوينه حاولت بها، والحكم مع الاسف ما كانش تحكم من الحركه ديالها، والحكم التونسي اعطاها انذار. سي بيان. دابا القرشي عاد بدات شويه كتفيق، عاد باش بدات كتونكادري، ولكن هي عاودت نفس يعني لا بروجيكسيون وفقدان ما كانتش الميداليه صراحه الذهبيه، ولكن دقيقه ثانيه فالمفروض يكون هنالك تصحيح. دابا القرشي بدات كتخدم مزيان، هي اللي بدات كتونكادري المصريه. تري بيان. اعتقد ان المصريه منسات نقطة المصرية. غادي يشوف الحكم، غادي يشوف واش كان تحكم ولا لا. إذا كان تحكم غيعطي النقطة، إذا ما كانش تحكم غادي يعطي إنذار. أعطى النقطة لأن كان إلى استيمي 4 مقابل 0. لا إلي تري تري بون ليجيبسيان، إلي تري فورت. كيفاش دارت هاد لا ديتونت ديالها، مشات قاست بلو بوين افون ورجعت.
Voilà. Le combat demande, le combat في الكاراتيه demande beaucoup de qualité physique, qualité technique, qualité stratégique et tactique. Et en plus خاص يكون واحد un bon manager, un bon gestionnaire, خاصو يكون مسير باش يسير هاد العوامل كلها. وخاص يكون لو مونتال باش الواحد كيبقى امن في نفسه وسط الكومبا، واخا كيكون خاسر واخا تكون ناقصه نقطه ولا جوج، خاص يكون عنده يعني العقل قوي باش يبقى ضابط. اي بيان سور 5 مقابل 0 حسن، صعبة المأمورية 43 ثانية. فعلا سا با اتر ديفيسيل. كنتمنى ان سارة تفيق شويه وترجع بحركات ديال الرجل، يعني دي تكنيك دو جامب. نو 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 حتى المصريه الي فورت فيزيكمون عليها، الي فورت تبارك الله فيزيكمون، وبين عندها التجربه وبين عندها الخبره. Oh là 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 là, quelle détente. Oui, c'est vrai, c'est justifié. L'égyptienne est passée avant, يعني دازت قبل النقطه ديالها تماركات قبل. او بهذه الطريقه كاعتقد كنلمس لان دخلوا بجوج في نفس الوقت كيف ما كنقولوا سان وسان بالجابونيه، دخلوا جوج في نفس الوقت، ولكن الضربه ديال المصريه كانت جات الوجه والضربه ديال المغربيه جات الصدر والمغربيه يعني الي بليسي. بالتالي غادي نشوفوا الميدسان شنو غادي يقول. نداء على الطبيب فعلا. 6-0 نذكر نتيجه مسجله حتى هذه اللحظه لصالح المصريه. أعتقد إصابة في الأنف مباشرة. Moi je pense c'est plutôt la mâchoire qui a été touchée. Et oui, ça c'est le karaté, enfin c'est le karaté. Les combats, compétition de karaté. مثلا في النادي ما كيكونش ضرب بهذا الشكل هذا، لأن في النادي كيكون تحكم وكيكون غير تدريب. في النادي يعني قليل فين ولكن كتكون منافسه رسميه، ملي كتكون منافسه رسميه كيكون فعال، كتكون رغبه في الربح، كتكون يعني السرعه كثيره والقوه كثيره. يعني بعض المرات صعيب باش البطل يتحكم في الحركه ديالو، كيكون يعني هاد لي كونتاكت. مي اون جينيرال سي با تري سي با دونجورو، لا بغينا نقولوا ما كيشكلش شي خطر. طبعا نتابعوا 18 ثانية والنتيجة أكيد أنها قوية، 6 مقابل 0. المصرية عرفت لي فاي ديال سارة ولعبت عليهم، عرفت بأن مثلا سارة عندها لا رياكسيون ان بو لونت، إذا بالزربة كتقيسها. مقابل 0 فعلا. لأن أعتقد أنه انتصار المصريين، انتصارين متتاليين يعني مباشرة، فوز مصر بالميدالية الذهبية. إذا فقدان الميدالية الذهبية فعلا فقدان الميدالية الذهبية للاسف. بون هذه ليكيب بي ديال المغرب اللي فيها بنيات اللي جداد، وخصهم يتحكوا كيف ما كنقولوا، خصهم التجربه وخصهم العمل، يعني خصهم العمل، وباش يوصلوا ويديروا النهائيه ديال هذا الفوج ديال لي سينيور. تبارك الله عليهم، يعني عطاو ما عندهم، ولكن المصريات كانوا اقوى منهم، خاص الواحد يعترف بها. فكنتمنى ان في لي بروشين كومبيتيسيون يكونوا مستعدين اكثر. كيف ما كنقولوا quand on perd un combat on perd un jeu mais on perd pas sa valeur. Bien au contraire, on va gagner des leçons. Et la leçon, c'est le travail. الاستفادة من الدروس ويتطلب الأمر العمل والعمل. سيدي راه تبارك الله راك راد معايا البال، ما تخلينيش لا معك. المغرب في مواجهة إسبانيا، المواجهة المقبلة صنف الرجال، منافسة أكيد أنها قوية ما بين جوج ديال الأسماء ما سالينش.
حسن اش كيبان لك في هذه المنافسه اللي جايه؟ ايوا اش نقول لك اسيدي محمد، دابا اوروبا مع افريقيا، دابا لو شامبيون لي شامبيون ولو ما بعديش تقريبا لي شامبيون دافريك 14 كيلومتر قريبه تقريبا. نو سي فري اون بليس لي اسبانيول عندهم لقب اوروبي خذوه هذا العام، والمغاربه خذوا اللقب الافريقي. ايوا هذا تباري القارات. عدنان حكيمي من المغرب، بلال بالقاسم، محمد الهاني كيمثلوا الفريق المغربي ضد داميان كوينتيرو وفران سالازار وخوسي مانويل كاربونيل. شفنا يوم امس واخا كتقول بالاكسون اسبانيول قول سميتو هذاك لا خوسي مانويل خوسي مانويل كاربونيل. هذا شاهدناه يوم امس في المنافسات. حسن كان حاضر بقوه. على اي نبقاو مع عدنان حكيمي وداميان كوينتيرو. طبعا هذه منافسه صنف الكاتا اعتقد، لانه غادي يتم تقديم الاسماء المشاركه يعني من خلال المعاينه. فهناك معاينة المردود من خلال الكاتا وكيفاش غادي يكون الحضور ديالهم. سينيور طبعا فوق 18 سنة رجال. نبقاو مع الفريق الإسباني، نشاهدوا العرض ديال الفريق الإسباني كيف قلنا نفس التوقيت، القيام بنفس الحركة في نفس الوقت فعلا، بقوة بسرعة بتضبيط. غاديين في وقت واحد وسرعة واحدة. فريق صعب جدا صراحة. كنشوفوا ان ترافاي ديكيب فورميدابل اللي دايز تبارك الله. يعني بصراحة باش يوصلوا لهذا المستوى خاص ساعات وساعات ديال العمل ديال الخدمة، وخاص باش الواحد يدير هذا الشيء تكون عنده واحد الرغبة كبيرة، يعني يكون كما كنقولوا باسيوني بداك الشيء، كيحب داك الشيء اللي كيقوم به يعني فعلا. وهذا هو العامل الاساسي اللي كيخلي اي انسان ينجح في الميدان ديالو ولا في العمل ديالو. وكاينه حاجه اخرى، خاص الواحد يكون عنده شي هدف ولا شي حلم اللي كيتقاتل عليه، اللي انا ما عرفتش الهدف ديال هذا الصبر شنو، شي واحد في الحي ولا شنو؟ لا، الهدف ديالو هو خصو يكون بطل عالمي، خصو ياخذ لقب عالمي. هذا كان الحلم كبير الا هو كيتطلب مجهود فعلا. وهذا يعني القضيه اكثر ديال الابطال الكبار كتلقى عندهم اللي كتشوف اشنو اللي كيعطيه ديك الطاقه ديالو اللي كتخليه كل نهار كيمشي يتدرب، وكل نهار كيمشي يتدرب، وهي الحلم اللي كيخدم عليه ولا الهدف الكبير اللي كيخدم عليه اللي باغي يوصل ليه، ديال يكون بطل عالمي ولا يكون بطل اوروبا ولا بطل افريقيا. وعلى اي حال كيف ما كيقول لك غاندي، notre devoir sur terre est d'être au service de notre rêve. هذا غاندي. Bien sûr. Notre devoir sur terre est d'être au service de notre rêve. Oh là là, quelle précision, quel enchaînement, c'est formidable. رائع جدا. ما كيبوجوش مليمتر، ما كيبوجوش، يعني داك الشيء واحد لا بريسيزيون ما شاء الله. الرتبة الأولى لفئة كبار الفرق. ممتاز. Belle chorégraphie, vraiment. C'est bien chorégraphié. Ils ont une bonne complicité en بيناتهم. ضروري هاد كاين تنسيق وشاهد حركات مليمترية. وي مركزين. لا بريسيزيون سي شيرورجيكال. البعض ربما كيشاهد معنا عبر القناه الرياضيه مباشره، فالجمهور كاين اللي كيظن بان الحركات يعني هي صحيحه، كاين لمس لان كتمشي بحال شي فيلم داكسيون، يعني كتشاهد يعني الرياكسيون ديال او رده الفعل، يعني نخليو بالعربيه رده الفعل ديال المنافس، طريقه باش يطيح، فكتبان بحال انه فعلا تاثر بالضربه. فعلا شاهد معايا الاسلوب et l'enchaînement des mouvements. شي كامل تمارين، شي كامل ايام من المجهود
طريقه يعني ديال الشوفه، كيفاش كيشوف، كيفاش كيركز، كيفاش كيضرب، كل شيء كيف كنقولوا عبار يعني ميليمتري فعلا. ولقطه رائعه. كنأكد بان كلهم هاد الحركات سون كونترولي ميتريزي، يعني ما كاينش شي كلهم متحكم بهم وكلهم يعني فيتمرنوا عليهم. وهادو كيدخلوا في كاطات ديال الكاراتيه، هادو كيدخلوا في تعليم الابجديات ديال الكاراتيه. كيف قلنا الكاتا هي مجموعه من الحركات، مجموعه ديال لي موفمون. هاد الحركات هادو هما اللي كيكونوا مجموعه من الكاطات، وكل وحده باسم quelques millimètres du visage. Regardez-moi cette précision. Et ça, le travail de la précision, on l'obtient dans le يعني كيجي مع الممارسه، مع الممارسه ومع ممارسه الكاراتيه. ايوا اللي مهم بعض المرات وهي هاد التطبيق، هاد يعني التحكيم، هاد التحكم عفوا، هاد لا فيتيس، هاد لا بريسيزيون، الا خدناها وطبقناها في الحياه اليوميه ديالنا راه تبارك الله. هذاك الشيء علاش كنقولوا الكاراتيه راه مدرسه، هي مفيده في بالفعل. تبارك الله. شفنا واحد العرض وقلنا انه مستمد من الواقع فعلا، وكان جميل صراحه، روعه. شاهدوا الاعاده وكيفاش كاين هذا الحضور الجميل لهذا الفريق الاسباني. اعتقد انهم صعبوا مأمورية المغاربه. المغاربه عندنا زادوا صعبوا لنا المنافسه، لانه بغينا المغاربه يتألقوا في هذه المنافسه، ولكن بان لي بانه من الصعب. كنتمنى، ولكن عندنا الحكيمي وبلال بالقاسم ومحمد هاني. بلال بالقاسم هو اللي القدام، عندنا الحكيمي اللي في الوسط، ومحمد هاني على اليسار. وهاد الوليدات كيعرفوا بعضياتهم من 2008 2009 وما كيخدموا مع بعضياتهم. وتبارك الله كي يعني بلال من طنجة، الحكيمي من جديدة، وسي محمد الهاني من فاس. يعني ماشي سهله باش يبقاو مع بعضياتهم هذه مده ديال تقريبا 5 سنين 6 سنين، ولكن كيخدموا خدمه يعني احترافيه، وعندهم هما حركات اللي غادي يعجبونا بزاف، وعندهم حظ بصراحه، عندهم حظ كبير. واخا اسبانيا ولا عندهم une bonne vitesse، عندهم une bonne fluidité تبارك الله، وتا هما غاديين يعني بتوازن واحد، مستوى جيد. مستوى جيد عندهم تبارك الله، une bonne précision. طبعا كنشاهدوا هذه الحركات ديال المغاربه، الفريق المغربي ممتاز. سي تري بيان، بون بريسيزيون، بون تركيز عالي. تركيز تبارك الله، وحتى الحضور عندهم تبارك الله حاضرين. 2009 لدابا، يعني راه سنوات من يعني من المجهود، من التمارين باش انهم يكونوا بهذه الفعاليه. فعلا شاهدوا نفس الحركه سانكرو، يعني داكشي في نفس الوقت. شاهد معايا فعلا كيف ما كنقولوا داخلين في الكاتا ديالهم، يسون كونسونطري، وهذا كيخليك انه كانه شخص واحد اللي كيقوم بالكاتا. فعلا هما بثلاثه خاص يكون شخص واحد، يعني يكون 1 + 1 + 1 = 1 en quelque sorte. Les trois ils doivent faire une seule personne. هذه واخا ما كايناش الرياضيات، واخا ما كايناش، ولكن الا كان شي حساس لي اللي عطيتيه يخرج فيها اللي بغيت. قال لك هذا واحد الكونطابل قال لي 1 + 1 شحال تعطيه؟ سيد البيبان شافوني قال لي شحال بغيتي نخرج فيها. هادو خرجوا واحد. تري بيان فرانشمون. شوف الطريقه ديالهم مزيانه، الطريقه مزيانه بصراحه، دي بون ترافاي. واخا لي اسبانيول شويه عامرين عليهم، ils sont plus كوستو كيف ما كنقولوا، ولكن الوليدات تبارك الله داروا خدمه نقيه، خدمه. وغادي ننتقلوا للمرحله الثانيه اللي هي الكاتا، اللي هي التطبيق. واحد هنا غتشوف هنا غادي يعطينا فرجه اخرى. وهذه كاتا اخرى. لان الكاتا اللي داروا سميتها بوجيشو شو ديال ستيل شودوكان، لي اسبانيول داروا ستيل شيتوريو. اولا ما شاء الله، بون جميله. هذا تعامل ايجابي. كياخذوا الوقت ديالهم الكاتا، كياخذوا الوقت ديالهم، داكشي بالتدقيق. الله يكمل بخير ان شاء الله، ويكملوا هكا. الا بقاو غاديين هكا عندهم بصراحه جميل. مانيفيك. طريقه رائعه يتم اسقاط الخصم بهذه الصوره. الا بقاو غاديين جيد جدا مع العناصر المغربيه، الا بقاو غاديين بحال ما هكايا غادي يكون عندهم حظ كبير تبارك الله.
وي سي تري بيان تري بيان، يعني كيوريو الحركه وكيديروا التطبيق ديالها. فوالا عندهم الخفه عندهم القوه باش اساسيات تبارك الله عليهم باش يبقاو غاديين بهاد يعني بهاد القوه في المده ديال تقريبا 6 ديال الدقائق. سي ماشي سهله. وي سي تري بيان. او لا لا تري بيان تري بيان اكسيلون بون تايمين بون بريسيزيون صراحه. والجميل في الامر ان الاسبانيين راه ما خرجوش من الحلبه، راه واقفين كيتفرجوا ديما كيبقاو واقفين. والطريقه كيفاش كيراقبوا الحركات وكيشوفوا المنافس ديالهم كيفاش انه اكيد انهم كيتمنوا انهم يخطئوا، ولكن الطريقه باش كيشاهدوا كانهم مندهشين ما يقع. بداو كيشكوا شويه ولكن راه المغرب ما وصلش غير هكاك لا فينال. راه تبارك الله الامارات عندها فريق قوي والجزائر يعني غزاو الجزائر غزاو الامارات عاد باش وصلوا للفينال. تبارك الله ما شاء الله. بون سوبليس بون اكروباسي. دونك في هذه الكاطا اللي مهم فيها رغم لا بريسيزيون ديبات ليكيليبر حتى هاد لا جيمناستيك سي اون جيمناستيك افري دير سا سي اون جيمناستيك اللي عندها اهداف. او لا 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 او لا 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 ils veulent gagner là, on sent qu'ils veulent gagner. كنحسوا بانهم باغيين الميداليه الذهبيه باغيين يرفعوا رايه المغرب. هذا جميل. شوف عرض تبارك الله منافسه قويه. ايوا غادي نشوفوا شنو غادي سي une bonne maîtrise c'est très bien. بلال دار خدمه زوينه تبارك الله عليه. هذا عرض يمكن نقول بانه جيد. كنظن بان نوز امي اسبانيول داروا خدمه زوينه، مي لا بقاو المغاربه غاديين على هاد الريتم وهذا الاسلوب وهذا الايقاع وهذه الخدمه تبارك الله عليهم. شاد طريقه جميله. très belles acrobaties. حتى الجمهور كيفعل نصفوا العرض صراحه جميل للعناصر الوطنيه اللي مقدمين واخدين الوقت ديالهم بالكامل، تبارك الله عليهم ما عندي ما نقول. فريق متكامل رغم ان الا بغينا نديروا ان ترافاي ديكيب بصراحه الا بغينا نديروا عمل جماعي واخا واحد يكون في الشرق واحد في الغرب كنديروه. الرغبه هادو غادي يخليو الحكام انهم يصوتوا صالحهم. انا كنعطي المغرب صراحه ابطال اوروبا ولا ابطال ماشي ابطال اوروبا تبارك الله على الاسبانيين، ولكن كنعطي المغرب لان شوف اللقطه الاعاده. شوف الاعاده كيفاش انه تجاوز الحركه الاولى ثم بعد ذلك ميداليه ذهبيه حسن. انفعال صراحه كبير مع هذه اللقطه، واعتقد انه فعلا ميداليه ذهبيه مستحقه. يمكن نقول يعني يوم مثير. C'est magnifique, vraiment ils l'ont mérité. Là ils se sont arrachés vraiment. حسن ما فهمش ترفعنا يعني 4-1 ولكن هاد الوليدات كيستحقوا لان كيديروا واحد العمل الطريقه والاسلوب يعني من طنجه من جديده من فاس خصهم يتلاقاو خصهم يخدموا. هذوك رغم ابطال اوروبا صعوبات تبارك الله عليهم ils ont fait un travail. ربما نقدروا ناخذهم باش ناخذوا معاهم ضروري اوسي السي محمد. والله العظيم دابا هاد النفس هما اللي خلات هاد الوليدات يديروا هاد الشيء. واخا كيقولوا ما كاينش المدرب، لا كانت النفس وكانت الحراره وكانت النفس تبارك الله عليهم. غادي نستضيف طبعا الابطال. خليك معايا حسن. تفرجنا في كومبا مزيانه، تفرجنا في اداء ممتاز. مبروك عليكم ميداليه ذهبيه، برافو عليكم. دونك كيفاش عشتوا هذه المنافسه بشكل كبير؟ المنافسه كانوا في هذه شامبيون دي موند شامبيون دوروب، والحمد لله الخدمه والرغبه باغيين نربحوا. الحب اللي بيناتنا خلانا نعطيو اكثر من عندنا. ميداليه ذهبيه كيفاش كتشوفوها انتم؟ ابطال افريقيا واجهتوا ابطال اوروبا ومع ذلك خديتوا ميداليه ذهبيه، كنتوا لداخل يعني مقدمين اداء كبير. كيفاش حسيتوا وانتم كتوجهوا 4 مقابل 1؟ الحمد لله. Il est encore sous l'émotion.
السون دي شامبيون دو والدكاري. هذا راه شي وتبارك الله حاجه على كبيره الدكاري. بزاف. الله يبارك فيك.